السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. البنات، الفيديو تاع اليوم إن شاء الله راح نوريكم جديد اللي دخلنا. voilà، دخلتنا هاد la robe شابة، robe soirée ولا روب بدعية شابة. ال tissu نتاعها كيما راكم تشوفوا فيه قطيفة royale، جاية plissée بالجيلاتين، الحزامه نتاعها و les couleurs كيما راكم تشوفوا غير شابين، ال bleu، ال grenat، bleu nuit و le vert roi، كاع شابين، وال prix تاني راه logique. voilà البنات، دخلوا نعاود هذا التريكويه تاع الشتا تاع النساء، دخلوا في deux motifs. دخل هذا في ال uni شباب بزاف، فيه les couleurs ال beige، bleu nuit، ال marron، les couleurs تاعها كاع شابين. ودخل عاود هاد ال à carreaux تاني اللي روعه روعه، نموت على حاجة انا تكون à carreaux. et voilà، ودخلت نعاود هاد البدعية تاع الدار، prix تاعها logique، حاجة شابه، قطيفة تاع l'importation، فيها هذاك ال petit brodé تما، شابه بزاف، tissu نتاعها شباب. دخلت نعاود هذا ال motif هذا واحد اخر، فيه deux motifs، فيه هذا fleuri ب les boutons، جاي هذا ال tissu هكا. ودخل في ال uni، عاود في ال uni، OK، جاي هكا simple، ما فيها توك les fleurs، بصح مبروديه تما ب les fleurs. ودخلت نعاود هاد les ensembles هادو، كاين يلبسهم comme pyjama في الدار تاني، les couleurs تاعهم شابين، tissu نتاعهم شباب، فيهم هذاك la dentelle تما، و tissu نتاعهم تاني coton تاع الدار. دخلتنا هاد البيجاما تاع ال Primark تاع l'importation تاني، tissu نتاعها خيط شغل جاية هكا كالحراره، جاية soft بزاف، رطبه بزاف، فيها غير deux couleurs اللي هما rose bébé و le gris. دخلت نعاود هاد البيجاما هادي تاع الشتويه، tissu تاعها ماشي تقل بزاف، جاي moyen، دايرة 150 mille تاني ب les poches et tout، les couleurs تاعها كيما راكم تشوفوا كاع شابين. et voilà، داخله هذه بيجاما تاني غادية plutôt les femmes، parce que motif تاع بدعية و même temps pyjama، جاية قطيفة futon تاني، حاجة شابه. وراه عندنا des autres motifs ان شاء الله، بانتظار الجديد ثم الجديد. غادي كاع مابقاش نطولوا لكم، chaque 15 jours ولا un mois ان شاء الله ندخلكم جديد. في لانجري دخلوا لنا هادو نتاع ال premier choix نتاع 25 mille، وهادو هانا تاع ال deuxième choix دير 20 mille. دخلوا لنا تاني هادو تاني ماشي double éponge، هادو un seul éponge، فيهم deux motifs كيما راكم تشوفوا، les couleurs تاني كاع متوفرين. دخل عاود هادي تاع les couleurs، دخل عاود هذا السوتيان تاع l'éponge تاني، هذا éponge، هذا كانوا يدوروا عليه بزاف بزاف، هذا وين صبته راني جبته لكم. voilà، دخل فيزو تاني تاع l'importation، هذاك اللي جاي brodé، دخل هذا تاع local. عاود دخلنا بزاف تاع الانواع، ان شاء الله مازال مازال ان شاء الله نزيدو ندخلو لكم صويلحات. voilà، هذا يجي هكا كيما تشوفوا في l'arrière تاعه جاي doré. ودخلنا عاود هذا تاع les strass. voilà، هذا يجي فيه هذيك la touche هنايا، فيه واحد البير ب les strass وكاتبين فيه smile. et voilà، ونروح لكم لواحد الصويلحات yummy yummy so cute. شوفوا هاد السختات هذه، فيها هذا tiny bear with a white color yeah. وهذا فيها الباج، وفيها هذا ال pink ولا ال rose bébé وال marron، so cute. شوفوا كيفاش دايرين شابين لبنيتاتكم. وداخل تاني هاد ال chouchou، شوفوا عاد كيفاش داير هذا، تلويه 3 fois باش رجليه يجيو على لتحت وتحية في ال queue de cheval، يجي شباب بزاف بزاف بزاف، cute و spécial، جي spécial، حاجة روعه روعه روعه. و les couleurs تاني راه فيه بزاف تاع les couleurs. ودخلنا لكم تاني هاد الشوشوات هادو الشابين، هادو pour femmes، ماشي غير الصغار، حتى الكبار يقدروا يديروهم. شوفوا تاني شحال cute، تخيلوا ديروا chouchou تاع الشتا. شوفوا هاد les couleurs، يعني المفقود موجود عندنا comme d'habitude. et voilà، هاد شوفوا هاد le pack هذا، كنت حسبوه غير 10 mille الحبة تجيكم 90,000، كنت حسبوه 5 mille الحبة تجيكم 50 mille. انا حسبت لكم كاع هذاك le pack، حسبته لكم ب 40 mille. وكاين هاد شوشوات صغيرين تاني تاع نسا وبز وكاع، تاني دخلنا لكم هادو تاع النجمة، فيهم تاني les motifs. وداخل عاود هذا، راه كاينه la variété فاش تختاروا. et voilà، normalement وريتكم كاع les motifs، كاع الصوالح. مانيش عارفه خاطر كنت نصور ومن بعد الفيديو يحبس لي، alors مانيش عاقلة. voilà، هادو هما اللي راهم كاينين، صورتهم لكم. normalement نسيت لكم صويلحات، الله غالب، I'm so sorry، صورتهم وما طلعوليش في la vidéo، je sais pas pourquoi. Voilà، دخلنا لكم ثاني هاد les serviettes هادو الصغار تاع الدوش وهادو الكبار، وهادو ينباعوا ensemble هكا مع بعض، الصغيرة والكبيرة تاعها. Tissu تاعهم روعه، la marque توبي، حاجة de qualité. Et voilà، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.